بسم الله، السلام عليكم خاوتي. في هذه la vidéo راح نشوفوا une idée جديدة اللي تتعلق ب l'uniforme في les établissements publics في الجزائر. دركا l'idée تاع l'uniforme في les écoles ما راهيش حاجة جديده، راهو le monde كاع la pratique à part في الجزائر. ما نعرفوا الطفل ولا الطفلة اللي يقرا في ال CEM ولا في ال primaire ولا في ال lycée، ما نعرفوش واش من école يقرا فيها. كاش ما يصرالو accident ما نعرفو لا اسمو لا اي معلومات لا فصيلة الدم تاعو، tout en sachant بلي يجي وليد le riche ب Air Max ولا بجين يسوى 2 ملايين ولا 3، يزوخ على الزوالي. الزوالي يتكومبلكسا، سوا يروح يسرق سوا يروح يغبن والديه باش يشرولو Air Max ب2 ملايين باش ما يعايروهش في l'école. البنات كيف كيف. وين رانا رايحين بها؟ غير ربي اللي راه عالم بها. نبداو ب les écoles اللي هاد l'idée كاع تعرفوا بها، ومن بعد نتعمقوا في les autres établissements. لازم نديرو un uniforme في l'école، هادي حاجة مفروغ منها، باش الزوالي و le riche يكونوا على حد سواء. و le riche لا بغى يحس روحو privilégié يروح يقرا في école privée عادي، ما تقراش في école publique وتجي تعاير لنا الزوالي وتضحك عليه وتحسب روحك عليه et cetera. تلبس un uniforme كيفك كيما الزوالي. في l'uniforme هذا لازم on mentionne l'école اللي يقرا فيها باش نعرف هذا واش من école راهو جا منها، هذه حاجة مفروغ منها. ويكون لاصق فيه le badge اللي فيه المعلومات تاعو باش كاش ما يصرا يتودر ولا نعرفوا l'adresse وين ندوه، نعرفوا الاسم تاعو، اللقب تاعو، باش و surtout بازولي على فصيلة الدم تاعو، parce que لا كاش ما صرالو accident ولا بعيد الشر كي يدوه les urgences ما نستناوش les analyses ولا directement يعطولو la transfusion sanguine على حساب فصيلة الدم تاعو. Et ça serait bien نديرو un numéro téléphone تاع à contacter en cas d'urgence. هادي concernant les enfants, concernant les écoliers, les étudiants. ماذا بينا également دركا on passe les établissements publics. تروح لي للسبيطار تقول لي راهم لابسين les blouses blanches، انا وين نعرف الفرمليه من la femme de ménage من الطبيب؟ N'importe qui. وداير صرات، ما نكذبوش على بعضنا، ناس لبسوا طابليه بيضاء دخلوا في les couveuses داو des bébés سرقوهم هربوا بهم، ما الناس ما على بالها ما جايبه خبر ما والو، حاسبينها طبيبه ولا فرمليه. يا هل ترى n'importe qui يجي يلبس لي طابليه بيضاء يدخل في السبيطار ويدير واش يحب؟ لازم في les tabliers les blouses، normalement la blouse تاع l'infirmière وحدها ولا بلوز تاع le médecin وحدو ولا بلوز تاع la femme de ménage وحدها de un، ولا tenue تاع l'agent de sécurité وحدها، ويكون mentionné في le dos تاعو، vous imprimez le nom تاع l'hôpital اللي راه يخدم فيه، ويكون لابس un badge اللي فيه الاسم تاعو، à quel service il est attaché. Au moins كي نهضر نعرف qui contacter. انا ندخل السبيطار نعرف مع من نهضر، نجي نتلاقى بواحد le service pédiatrie، انايا خصني le service oncologie، ما نروحش نهبلو، نروح نحوس على واحد اخر اللي في ال badge تاعو service oncologie، نعرف اسمه ولا واحد اداني ولا نعرف الاسم تاعو. كي نروح réclamer chef service ما نقولوش مولات الفولاره الزرقاء غبنتني، كيما l'agence هذيك Actel تاع اتصال الجزائر غبنتهم واسمها شكونها مولات الفولاره الزرقاء. ما تمسخروش بينا، au moins الاسم تاعها، قال فلانه اسم فلاني هي اللي elle n'a pas su m'accueillir ولا le service تاعها il est pas à la hauteur. Surtout بازولنا على les hôpitaux. و ça serait bien لو كان بين قوسين يديروا des caméras في les hôpitaux pour éviter هذه السرقة تاع les bébés. الله يرحم والديكم، ça serait vraiment bien لو كان يديروا لنا des caméras de surveillance في السبيطارات. هذه من ناحية les hôpitaux. نروحوا la mairie. La mairie من داك ولا ما تعرف لا العساس من ال maire من واحد guichetier من ما على بالكش، كاع لابسين كيف كيف، كاع بالجين كاع ب les chemises، ما تعرف لا هذا شعبي داخل في الاخر ال service، ما تعرف لا شعبي ولا يدخل لتم. Ça serait bien اللي يخدموا في la mairie، في la دايرة، في la ولاية، يلبسوا des uniformes اللي mentionné فيها à quel APC، à quel APW ils sont attachés. ماشي غير عمال النظافه، مهندسين النظافة اللي يلبسوا uniforme. العساس لازم يكون لابس uniforme باش نعرف بلي هذا العساس تاع l'APC هادي ولا تاع الدايرة هادي. De un, و les personnels تاع l'administration يلبس un uniforme باش نعرف بلي هذا يخدم في la mairie وبالاسم تاعو, à quel service il est attaché, باش نعرف مع من راني نهضر, مع من راني communiquer, à qui m'adresser. كيف كيف concernant la poste, مكتب البريد, les facteurs بكري ب la tenue تاعو من البعيد تعرفوا facteur. درك يا اخي كي ال facteur كي الشعبي, ما تعرف لا facteur ولا ما تعرف لا سائق شاحنه ولا واش بيكم اخاوتي. تدخل la poste ما على بالك مع من راك تهدر, لا هذا وين لا يخدم في البوسطه ولا شعبي جاي يخلص ولا. Si vous voulez que l'Algérie change وتتطور, لازم on divorce, نطلقوا مع العقليه تاع بكري. إيه راك في دزاير, انت راك تحلم. ايه نحلم, وين راه المشكل؟ لازم on change. ندخل البوسطة لابس l'uniforme تاع بوسطة ومكتوب فيه البوسطة اللي يخدم فيها, ال service اللي يخدم فيه, الاسم تاعو, et cetera. ماشي كي ندخل ما نعرف الشعبي من الخدام في البوسطة, نقعد غير نسقسي ونحوس. درك à vous de voir, درك لا راني غلط ولا قولوا لي, لا vous avez d'autres solutions à proposer, انا نتمنى. Mais à mon avis, ça serait bien لو كان chaque établissement public يكون عنده un uniforme خاص به باش au moins انا نعرف مع من راني, à qui je m'adresse. كي تشوف تا l'uniforme تاع واحد policier ب l'uniforme قال هذا شرطي, تحترمه على اساس شرطي. هذاك ب l'uniforme تاع الدارك هذا تحترمه على اساس دركي. هذاك تاع الحمايه مدنيه تعرف بلي هذا حمايه مدنيه وتحترمه على اساس protection civile. بصح انا ما نعرفش ال facteur، ما نعرفش اللي يخدم في البوسطه، ما نعرفش المعلم، ما نعرفش الطبيب. ماناش في كوري كاع يتشابهوا، ما تعرف هذا من هذا. دركا à vous de voir. انا هذه هي الفكره اللي بغيت نبارطاجيها معكم، ولا عندكم نتوما افكار تاني اناشدكم انكم vous partagez les idées, faut pas avoir peur du ridicule. Partagez les idées تاعكم في les réseaux sociaux afin de changer هاد البلاد ونافونسو وما نبقاوش les derniers تاع الجناس و on revient pas en arrière. الناس راهي تافونسي, انت كي تقعد حابس عرف بلي راك تولي l'arrière. Il faut avancer, il faut changer les habitudes, il faut نسيو on organise, ننظمو شويه الحاله. وماهيش elle demande pas un budget كبير و elle demande pas un effort ولا انجاز عظيم. D'ailleurs on crée كيما يقولوا خدمه, مناصب شغل للخياطين، خياطات، les ateliers تاع خياطه، هما يخدموا شويه على شرهم، مليحه للاقتصاد. J'espère ما طولتش عليكم، نقول لكم une autre vidéo pour d'autres idées، والله يرحم والديكم.